السلام عليكم ابطال، معكم كوتش حسن كلوب جهاد فيتنيس وجيم كفاميلي. غادي نصوروا لكم اليوم البروغرام اللي وعدناكم به ديال الارمز البايسبس والترايسبس. غنعطيكم بروغرام من بلاتفورم سيونتيفيك، احسن طريقه تقدر تفجر بها هذوك لي بارتي ميسكولير. الناس اللي كيعانيو ضعف في هاد لا بارتي ميسكولير غادي نعطيكم بروغرام اللي بروفيسيونيل كما خدمنا في لي بروغرام الاخرين. خدمنا لي فيبر بلونش ولي فيبر روج، غادي نحاولوا نخدموها في البايسبس والترايسبس. غادي نخدموا السكويز، غادي نشرح لكم السكويز اشنو هما لي بينيفيس ديالو. هادشي كل اليوم مع كوتش حسن في كلوب جهاد فيتنيس. مشينا الدراري يلا. اول اكزيرسيس غادي نبداو بها الدراري من بعد الاحماء. اول حاجه كديرها نبخوني العصا ولا لي زالتر خفاف ونسخن مزيان الارمز ديالي، نسخن لارتيكولاسيون ضروري باش ما نابيميش شي بارتي. انه الا ما سخنش لي مونبر ديالي مزيان نقدر انا معرض توقع ليا شي اصابه. الله يحفظ، هادشي اللي ما تيبغيش حتى اطليت ولا اي واحد كيمارس الفيتنس. المهم اول اكزيرسيس غادي نبداو بالدامبلز. هنا سا مارش غنخدموا البايسبس، غنخدم بلي زالتر ثقال ولي زالتر خفاف كما كنت كنشرح ديما. تنكمل معكم هذا البروغرام كامل ديال لي فيبر بلونش ولي فيبر روج، بروغرام دو باز. الوغ كو غيبدا بلي زالتر ثقال ما بين 14 و 16 كيلو، هادشي كيكون سخن مزيان، مع لي زالتر ديال 8 كيلو. غادي يهز بوا ثقيل، بخوني ليا لي زالتر مارش. غنخدم هنا سا مارش، غندير 8 ديال التكرارات. فوالا هالا، برافو هشام. ها شتو ليكزيكسيون كي دايره مع با هشام، انه كيطلع غابيد وكيحاول ينزل بلي طون. صافي دير لي طون غادي نشرحهم في لي بروغرام جايين. كينزل بشويه باش يجي الماسل مايند كونيكت. صافي دير انه كيحاول يوصل الخدمه لا بارتي ميسكولير بلا ما يعاون بالتا مونبر اخر. سا مارش ابخي غياخذ ليا لي زالتر كيديميني البوا 50%. صافي دير يقدر يبخوني ما بين 8 6 كيلو وغادي يدير 15 ريبيتيسيون. هنا سالينا من لا فورس، خدمنا لا سيبل كانت في لي فيبر بلونش. دابا غادي ندخلوا لي فيبر روج، غنديروا 15 تكرار. فوالا هاد عمليه الضخ ديال الدم لا بارتي ميسكولير كما شفتوها معايا هنايا كتكون بشويه، اللي كنخلي العضلات تحت الضغط اكبر وقت ممكن، اللي كينعاون حتى هاد لي فيزو سونغان، هاد الاوعيه الدمويه ولا كنقولوا لهم العروق اللي كيكونوا في لي ميسكول ديالي، انهم يوليو بلو سايون، يعني الشكل ديالهم يزيد يكبر ويعطيو الجماليه للعضلات ديالي. شحال درنا دابا؟ 15. نحط لي زالتر وكنسكويزينا. فوالا 1 2 3 4 5. عاوتاني نسكويزينا 1 2 كما شفتوا معايا 3 4 ستوب تيلاش. المهم الدراري شفتوا ليكزيرسيس الاول كيفاش ليكزيكسيون 8 بالثقيل و15 بالخفيف. موراها كان سكويز. علاش سكويز؟ انه كينزيد نضخ الدم للعضله وكنزيد نحط هذوك الاوعيه الدمويه لي فيزو سونغان تحت الضغط اللي الناس عندهم جينيتيكمون ضعاف ولا ما كانش توصلهم الخدمه ولا ما كيبغيوش يديفلوبو. هادو من احسن لي ميثود اللي بانوا في هذا الاخر هذا من بلاتفورم سيونتيفيك، انك تقدر تغونفورسيهم يزيدوا يكبروا هذوك العروقه في العضله ويزيد يبانوا لك. سا مارش اللي كيعطي جماليه للعضله وكيزيدك الثقه في النفس بزاف في لابارونس ديالك. نمشيو ليكزيرسيس الثانيه با هشام. يلا نمشيو الجيم. تحياتي. غادي ندوزو للحركه الثانيه في البروغرام تاع البايسبس جيمكا. غنخدموا بلا بار زيكزاك. غادي تشونجي الكريب بوزيسيون دو باش نحاول لا سيبل تكون على لي بايسبس كامله. غناخذ لا بار زيكزاك ضيقه، غندير بوا ثقيل وحتى البوا كيبقى لك غادي تعرف لو انيغيم ديالك كيفاش هو. غتاخذ لا بار زيكزاك ضيقه، غدير 8 ديال لي ريبيتيسيون. ابخي غنديميني لو بوا 50% 50% وغندير 15 تكرار. غنقول لكم علاش كل اكزيرسيس كنحاول نشرح علاش باش لا كومبريونسيون تكون كامله عند كل اطليت. يلا بخوني لي لا بار زيكزاك. يلا فوالا هنا عمليه الضخ ولا الكونتراكسيون ميسكولير كتكون بشويه. كندير 8 تكرارات فوالا حيت البوا طالع، يعني كتكون لا فورس وكان
نغونفورسي لو ان ار ام ديالي. وكان لا سيبل في لي فيبر بلونش كتكون اكثر على الغشاء الخارجي ديال العضله. فوالا ابخي غنقص البوا 50% وغندير تكرارات عاليه 15 تكرار اللي يخليني ندخل للعمق العضلي ونخدم لي فيبر غوج سا مارش. غنكون دخلت الغشاء الداخلي ودخلت ديك لا سيبل تكون في هذوك لي ميو فيبري ماشي لي فيبر غير لي ميو فيبري. كنكون دخلت للساركوليم. ما بغيتش نعقد عليكم في اكثر ملي كنشرح كنحاول يكون واحد الشرح باش كل واحد كيعرف علاش كنخدموا 8 بوا ثقيل وعلاش كنخدموا 15 بوا خفيف. هنا كتكون ربحتي جوج في وحده، خدمتي لا فورس خدمتي لونديرونس وخدمتي لي فيبر بلونش ولي فيبر روج اللي كيخليك خدمتي العضله وصلاتها الخدمه كوم الفو. فوالا هادو لي ميثود الاخرين اللي كاينين دي بلاتفورم سيونتيفيك اللي كيعاونوك انت الغونفورسمون موسكولير رابيدمون. ابخي كيسكويزي 5 ثواني ديما الدراري سكويز كيكون 5 ثواني ما نفوتهاش. عطاني لتحت فوالا وكنسكويزي 1 2 3 4 5 تو لاش اللي كيخلي السكويز عاود سكويزي باش نشرح للدراري. جي هنا تحت الضو فوالا هنا كيما شدت معايا خويا انوار هاد لي فيزو سونغان اللي هما هاد الاوعيه الدمويه. الناس اللي عندهم بروبليم فيهم جينيتيكمون ما كيبانوش ولا ما كيديفلوباوش هذا من احسن لي ميثود اللي كيعاونوك باش يوليو عندك لي فيزو سونغان بلو سايون في لي ميسكول ديالك اللي كيعطيك جماليه الكتله العضليه اللي عندك ولا بارونس ديالك سا مارش. غنمشيو ليكزيرسيس تاعك ما نكثرش عليكم. يلا الدراري الحركه الثالثه الدراري غتكون في البايسيبس. غنخدم بلا بار في الكابلو عريضه سا مارش. غنشونجي بوزيسيون دما قبيله خدمنا لا بار زيكزاك دقيقه خدموا لا بار عريضه دابا فوالا. هي نفس الميثود اللي خدمنا بها قبل 8 ديال التكرارات بوا ثقيل و15 بوا خفيف. دار هنا 50 كيلو بغا يدير بها 8 ديال التكرارات. ابخي سور بلاص غينقص البوا 50% غتبقى 25 كيلو غيعطيني بها 15 ريبيتيسيون سا مارش. فوالا عمليه الضخ فوالا كونتراكسيون موسكولير كي كتكون فوالا. يلا با هشام كنطلع وكنزل بشويه فوالا باش كل ما ما يدكونيك فوالا. شوف الفيزو سونغان فاش كنطلع كنبلوكي واحد شويه الفوق عاد ننزل بشويه فوالا باب شويه. حاول ديما توفق في واحد الحاجه انه البوا اللي كتخدم به سواء في لي فيبر بلونش سواء في لي فيبر روج يكون بوا معقول اللي تقدر تبقى البريسيون على لي ميسكول ديالك ماشي البوا كيكون ثقيل بزاف اللي كيخليك تابيمي لارتيكولاسيون اللي كتخلي الميسكول ما بقاش كيقدر يغيزيستي لا بريسيون كتولي كتدفع بلوس بلي زوس ديالك كتولي كتادي العظام ديالك والمفاصل ديالك. وهادشي خصك تنتبه ليه ضروري. فوالا حاول هنايا سكويزي 1 2 3 4 تحت سكويز 1 2 3 4 5 ستوب. كي قلنا لوبجيكتيف عندنا حنايا من سكويز مورا ليكزيرسيس انك دير تدخل السون لا بارتي ميسكولير وتحاول تدخل دوك لي ميو فيبري باسكو كل فيبر ميسكولير كتلقى فيه حوالي 2000 ميو فيبري في العمق العضلي في لي فيبر غوج اللي كيخليك تسيبلي ساركولي ميسكولير اللي كيعطيك السمك العضلي. والحجم كما قلنا راه ديجا كتخدموا بهذاك البوا ثقيل كتحاول تبازي عليه باش اوسي تغونفورسي لو ان ار ام ديالك وتخلي لي ميسكول ديالك ديما تحت الضغط. نمشيو للموفمون الرابعه في البايسيبس الموفمون الاخيره مشينا. يلا الدراري جيمكا فاميلي مع اخر اكزيرسيس في البايسيبس غنخدموا المارطو بالطامبلز نفس الميثود 16 كيلو مع 8 كيلو 8 ديال التكرارات ب 16 كيلو وغنبخوني ديك الساعه 8 كيلو غندير بها 15 ريبيتيسيون سا مارش. بخوني هشام حاول دور بجنب باش يبان لهم عطاهم لاتيرال فوالا طلع باش تبان الابطال الحركه كيفاش كنطلع وكنزل بشويه بلي طون 3 طون في نيجاتيف. هنا غندير 8 ديال التكرارات ب 16 كيلو فوالا سا مارش. نحاول تكونسونطرا على لابارتي ميسكولير ونحاول نكاردي لا سيبل في هاد لابارتي
لي موفمون كيبان بانه سامبل، ولكن فوالا انك محتاج اون بون اكسيكيسيون باش توصل الخدمه لا بارتي ميسكولير. المهم بوا ثقيل مع بوا خفيف، فيبر بلونش مع لي فيبر روج، فوالا. المهم باش نعاود نشرح، هذا كله سيري كندير منه 3 سيري. هاد لي موفمون اللي شرحنا كاملين في البايسبس كنحاول ندير غير 3 سيري، سا مارش باسكو العدد ديال التكرارات طالع شويه، انك كتخدم لي فيبر بلونش وغوج، كتخدم لا فورس مع لونجيرونس بجوج دقه وحده، البروغرام ما ساهلش ياك، فوالا. لوبجيكتيف من اننا كنخدموا بهاد الميثود هادي هو كتحاول تغونفورسي ولا تفافوريزي من لا فورس عندك ولونجيرونس عندك، باش ابخي لا دخلنا التروبسات، دخلنا البيسات، دخلنا دي ميثود اخرين نحاولوا خدمنا على لو انيغيم، كتلقى راسك بانك متمكن منهم وكتكون الاكثر فعاليه. المهم غندوزو دابا الترايسبس باش ما نطولش عليكم الدراري مع با هشام. غنشرح لكم اول موفمون، حتى غتمشي بنفس الميثود باش خدمنا في البايسبس. يلا جيمكا فاميلي، عندنا دابا اول اكزرسيس في البارتي ترايسبس، نفس ليكزيكسيون نفس الميثود، 8 بالثقيل 15 بالخفيف. غنبداو بالقنبايه الاولى، بدا با هشام ثاني لاكورد نخدم بها، فوالا نفع، فوالا شتي معايا الترايسبس، فوالا حاول تخدم بلي طون بشويه، فوالا وتدفع وتسكويزينا، حاول تورني، فوالا بواني ديالك، برافو سوبر، زيد فاهمة سوبر، زيد. انا غيدير 8 ابخي غيديميني البوا 50%، 50% غيدير 15 تكرار، فوالا سا مارش، فوالا. حاول ما تدفعش بكتافك هشام، ما ندفعش بكتافي، نحاول ديما كنخلي لا سيبل هي في لي بغا ديالي، اللي كيخليني نشخشي، فوالا هي التريسيبس، تبقى لا بريسيون هي لا بارتي تريسيبس، فوالا. هنا غندير 15 ريبيتيسيون سور بلاص، وغادي نوريكم هنا الحاجه الجديده اللي غنوريكم هنا هو سكويز تاع ترايسبس، كيفاش تقدر تسكويزي لا بارتي تريسيبس، فوالا. ساليتي 15، فوالا كنوريك هنا كونتراكتي، فوالا دور عنده هنا كنسكويزي، كنعصر هاد لا بارتي ميسكولير، كنحاول نكونتراكتيها مزيان 5 ثواني، 1 2 3 4 5 تو لاش، فوالا سا مارش. ندوزو للحركه الثانيه في الترايسبس، نشوف يلا فايش. جيمكا فاميلي غنمشيو لابطال الموفمون الثانيه في الترايسبس، غنخدمو بلا بار زيكزاك هنا في الكابل، غتكون بوزيسيون دو مان هنا ايسي، غندير 8 ديال التكرارات بوا ثقيل و15 ريبيتيسيون بالنص تاع البوا، سا مارش. يلا بدا با هشام، فوالا سا مارش، فوالا. ديما كتحاول تميتي لي مان 90 دوغري هنا زاويه قائمه، فوالا، وكتدفع لتحت وكتحاول تسرح يجيك لتحت لو ماكسيموم بوسيبل باش تكونتراكتي تريسيبس ديالك وتوصل لها الخدمه كوم الفو. هاي تم ساليتي اخويا بول اوفر بالطامبل. يلا كما شفتوا معنا راه حنا وسط الكلوب ديال جهاد فيتنس، وسط لاصال، وكنحاولوا نصوروا لي بروغرام ديالنا ونحطوهم باش نبارطاجيو مع الناس، كلشي بروفيتي وكلشي يقدر يوصل لوبجيكتيف ديالو. حبيبي مرحبا ابطال ديالنا، ياك
تحيت ابخي اون فوا كيسالي كيحاول يسكويزي. قرب هنا هشام، قرب اجي حدايا هنا وراك كونتراكتينا. كنحاول نسكويزي، كنوريك على بارتي ترايسبس لا بارتي تريسيبس وكنحاول نكونتراكتيها نسكويزها 5 ثواني ستوب تيولاش. سكويزا الابطال واحد المعلومه مهمه في السكويز، فاش تكون كتسكويزي شي بارتي ميسكولير حاول ترد البال انك تكونتراكتي هي لا بارتي ميسكولير، ما تعصرش معاها، ما تزيرش راسك وتقطع النفس في دماغك وتزيرنا. بزاف الناس كيبيسكويزي وكيضغط على راسو وكيزير الدم في دماغه اللي كيخليه كتجيه السخفه وتجيه الدوخه. ولا نقدر نسكويزي لا بارتي ميسكولير وانا كنغيسبيريكم الفو عادي، ولكن لا سيبل كاينه جوست في الجزء العضلي اللي كنتريني. نمشيو الموفمون الثالثه ترايسبس ياك. يلا بطل جيم كفاميلي. الموفمون الثالثه في البارتي تريسيبس مع با هشام ياك. غنخدمو واش كيما شفتو معايا كيركب البواني هنا في الكابل سا مارش. فوالا كنحط يديا هنا، كنحط يديا لا نحط باغ اكزومبل بغا يخدم بلا غوش كنحط لا دروات هنا. شوف لابارونس ديالي كيفاش داير سا مارش. كتمشي البي ديالي هنا رجل اللور كنغونفورسي بها لومبير ديالي باش تكون واقفه كوم الفو، وكنخدم هنا بالكابل. فوالا كنحاول ليسي لا مان اون با سا مارش، وكنطلع حتى كيولي لابارونس ديال البغا 90 دوغري. هنا كتكون لا سيبل في لابارتي تريسيبس. غنخدمها بنفس الميثود اللي قلت لكم 8 بالثقيل 15 بخفيف. غيدير 8 ديال التكرارات ب 20 كيلو وغيديميني البوا 50% اللي غادي يوصل ل 10 كيلو غيدير بها 15 التكرار ياك. برافو رد رجل اللور فوالا ها برافو. ولا ما شو لا ما كتحاول تعطيك فوالا ليكيليبر باش ما فوالا. هنا كي ابخي كنقص البوا 50% كندير حتى 15 تكرار 15 ريبيتيسيون. فوالا حاول تهبط شويه هنا، حاول تشخشيني هنا فوالا سا مارش برافو باش لا سيبل كتحس بها اكثر هنا. فوالا حاول تشخشيني هنا فوالا. هنا ما تبقاش لا سيبل غير هنا وهنا كطلع حتى الفوق كتحس بهاد لا بارتي ميسكولير ياك. فوالا حيت هاد لا بارتي ميسكولير هي اللي كتعطيني داك العرض سا مارش. كما عرفتوا بين التريسيبس فيها 3 ديال لي بارتي ميسكولير كتكون من 3 الاجزاء، واكبر جزء هو هذا سا مارش، هو اللي كيعطيك داك العرض، كيعطيك داك لا سيلويت بومبي في الارمز ديالك في البغا ديالك ياك الدراري. موراها كنسكويزي بنفس لا فاصون 5 ثواني عاد ندوز للمه الاخرى. كان هذا ليكزيرسيس الثالث، باقي لنا ليكزيرسيس الرابع في البارتي تريسيبس غنمشيو نشوفوه جميع. جيم كفاميلي وصلنا لاخر اكزيرسيس في التريسيبس غنخدموه بالفي. غيخدم 8 بالثقيل 8 ديال التكرارات، وغادي نقلب من الشكل تاع الحركه كومبليتمون. وغنخدم هنايا 15 ريبيتيسيون سا مارش. حنا تعمدنا اننا نديرو لي فيبر بلونش هكا باسكو الا جيتي ترفع البوا اوغمونتي لو بوا وتخدم هكا غيكون لو ريسك بزاف انك تبروني شي بليسيور. الله يحفظ هادشي اللي ما بغيناش حنا. الوغ كو غنخدمو 8 بالثقيل هكا فوالا. هنا كنحاول نجمع لكم شويه فوالا. كنشيخشي الكوادغيسيبس كندفع من هنا وكنشيخشي الكوادغيسيبس كنرجع لا سيلويت ديال الارمز ديال البغا كيكون هكا 90 دوغري وكندفع لتحت فوالا باش تكون لا سيبل في هاد لا بارتي ميسكولير. ابخي كينقص البوا كيهبط من 50 ل 25 كيلو. شوف فيا فوالا رجل قدام ورجل اللور، حضر راسي شويه فوالا نجيبها من مورا راسي وندفع هنايا سا مارش حتى تسرح فوالا. وخلي ظهري مقاد فوالا. نزل شويه بليكود هكا شتا معايا لا سيبل فين ولات سا مارش. هنا كيخدم لي فيبر غوج. نقصنا البوا وخلينا هاد الشكل ولا هاد لا فاسون هادي حتى البوا خفيف حيت اغريسيف بزاف. بزاف تاع الناس ما كيخدمهاش كوم يلفو كتعطي اصابه. الله يحفظ هاد الشيء حنا اللي ما بغيناش. كي شرحت لكم قبل 8 بالثقيل نورمال كنقلب مورا راسي وكندير 15 بخفيف فوالا. انا بالعاني تعمدت انني نخليه يرتجي مزيان باش تولي لا سيبل هنا باش يشيخشي هاد لابارتي ميسكولير هنا
فوالا باش يكون عندي داك لا سيلويت بومبي، يكون عندي واحد الشكل اللي كلشي كيطمح ليه. فوالا كنسكويزي موراها 5 ثواني. كان هذا بروغرام ديال ارمز، البايسبس، ترايسبس مع الكوتش حسن من كلوب جهاد فيتنس واحسن ستاف واحسن تيم جيمكا فاميلي من مدينه مراكش. الحصه الجايه غادي نصوروا لي كويس فخاد، ماكش لي مولي والفخاد، واحد البلاصه اللي عند بزاف ديال الناس تاع لي زاتليت مشكل مع هاد لابارتي ميسكولير وكتلقى عنده فوبيا منها لعده اسباب. من بين الاسباب المطروحه هو انه ما عندوش برنامج تدريبي كوم يلفو، ولا خطا ولا اخطاء في البروغرام اليمونتير، ولا ما كيترينيهمش كاع. كاين هذاك تلقى ما كيترينيهمش، كيجيو صعاب وما كيقدرش عليهم، واللي كيخسر انه كيخسر بزاف د الحوايج. انه الفخاد كيعاونوك تبوستي لي زورمون ديالك بحال التستوستيرون كيعاونوك. فوالا ما كيبانش واحد الديكالاج ما بين الفوق والتحت، كتخليك بحال الزحاف فوق عريض والتحت ما كاينش هنا. المهم حنا لوبجيكتيف ديالنا هو تحقق توصل للشكل ولا لابارونس اللي كتحلم به. ان شاء الله انتظرونا الحصه الجايه، غادي نصوروا لكم بروغرام كامل ديال الفخاد ولي مولي. باقي غادي نصوروا لكم بروغرام ديال البارتي فونترال، الكرش، لي زوبليك. غادي نصوروا برامج تدريبيه بوغ لو كور فيمينا بالنسبه للبنات اللي بيترينيو حتى هما، حيت البرنامج التدريبي تاع راجل لا علاقه برنامج تدريبي تاع امراه ولا تاع بنت. فوالا على حساب لوبجيكتيف ديالها. حنا ماشي كونتر البنت اللي كتقلب على واحد الشكل رجولي، مي كنقول عامه اغلبيه البنات لابارونس اللي كيكون عندهم في دماغهم انه واحد الشكل اللي لا علاقه بالابارونس تاع الراجل. ياك با هشام؟ تابعونا على الشين يوتيوب جيمكا فيتنس، تابوناو معنا، فعلوا الجرس وعاونونا بلايك وبارطاج ولي زوينين باش تزيدوا تشجعونا اننا نستمروا في هذه السلسله ديال الكوتش حسن، اللي لوبجيكتيف ديالنا نرفعوا من البرامج التدريبيه ومن الفيتنس جينيرالمون في مدينه مراكش، ونشجعوا الشباب يحققوا لي زوبجيكتيف ديالهم. جيمكا فاميلي ايفري وير. ديديكاس خويا السي محمد، الدراري الزوينين اللي معنا في كلوب، التواضع، الاخلاق، با هشام الزين، تحياتي لكم كاملين. 6 باك ما كاين غير 6 باك، ها ان شاء الله قريب نصوروا حريقه ديال لابارتي فونترال باش كلشي يوصل لهذاك لوبجيكتيف اللي با. تحياتي لكم من كلوب جهاد فيتنس مع احسن تيم جيمكا فاميلي. تابوناو معنا في الكونت انستغرام حسن كوتشينيات، شين يوتيوب جيمكا فيتنس باش نبقاو نحطوا لكم لي فيديو ديما يوصلكم جديد. سي يو.